الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح। और सूरह मायदा में फरमाया, या अय्युहा रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अय्युहल मुशाहिदीन अलकिराम फी क़नातिकुम अल-ख़ास्सा अल-फ़िक्र वन-नज़र। हय्या बिना इलल अख़बारिल यौमिय्या। वज़ीर ख़ारिजिय्यत ब्रितानिया व फ़्रांसा यज़ूरान इसराईल लिद्दअवति लिवक़्फ़िल हर्ब। इसाबातुन बिजुदरिय्यिल क़ुरूद फ़ी पाकिस्तान व उरुब्बा वस्त हालति तवारिअ आलमिय्या। क़स्फ़ुन अमरीकिय्युन यस्तहदिफ़ुल हूथिय्यीन व मुज़ाहरातुन मुनासरतुन लिग़ज़्ज़त बिहुदैदत व ताइज़। ज़िलज़ालुन बिक़ुव्वति 5.01 यग़ुज़्ज़ु सूरिया। बेलारूसिया तहशुदु रूसिया ततक़द्दमु शर्क़न व उक्रानिया तुस्दिरु अवामिर इख़्ला। हद्दर वज़ीरुल ख़ारिजिय्यत अल-ब्रितानी في إعلام أن الوضع في الشرق الأوسط مرشح للخروج عن السيطرة، وذلك قبيل زيارة يقوم بها لإسرائيل مع نظيره الفرنسية ستيفان سيوجيني للدعوة لوقف إطلاق النار في قطاع غزة. وصف لامي في بيان أصدره الخميس وضع في قطاع غزة بأنه مدمر، وقال إن وصف مدرسة تابعة للمدينة غزة دليل على أن الفلسطينيين ليس لديهم مكان آمن يذهبون إليه. قال لامي إن التوصل إلى اتفاق عاجل يصب في مصلحة الإسرائيليين والفلسطينيين على مدى البعيد والمنطقة بأسرها. وحث وزير خارجية بريطانيا جميع الأطراف على المشاركة في المفاوضات بحسن نية وإظهار المرونة لازمة للتوصل إلى اتفاق. وشكر رامي قطر ومصر والولايات المتحدة وبقية الشركاء الدوليين في مفاوضات السلام على جهودهم، مشددا على أثناء نشهد حظة حاسمة للاستقرار العالمي، والساعات والأيام القادمة قد تحدد مستقبل الشرق الأوسط. أعلنت السلطات في باكستان اكتشاف 5 إصابات بجدري القرود في بلاد، في حين أعلن في أوروبا عن أفضل حالة إصابة بالمرض وسط حالة طوارئ صحية عامة عالمية. قالت إدارة الصحة في إقليم خيبر بختونخوا الباكستاني اليوم الجمعة إنه تم رصد 5 إصابات بالفيروس المسبب لجدري القردة، وذلك لدى مسافرين وصلوا من الإمارات. كانت منظمة الصحة العالمية أعلنت الخميس أن المرض يمثل حالة طوارئ صحية عامة على الصعيد العالمية بعد رصد تفشي سلالة جديدة من الفيروس. سجلت باكستان إصابات بجدري القردة في السابق، ولم يتضح بعد أي سلامة منه اكتشفت لدي المرض. الخميس أعلنت السويد عن أول حالة إصابة خارج أفريقيا بالمعتمر الأكثر خطورة من الجذوري القرود. قالت القيادة المركزية الأمريكية سنكتم إنها دمرت منذ أمس محظة تحكم أرضية تابعة لجماعة أنصار الله الحوثيين في منظمة خاضعة لسيطرتهم داخل اليمن، في حين خرجت مظاهرات منددة بالعدوان الإسرائيلي على قطاع غزة في مدينة الحديدة وتعز. وأضافت سنكتم أن المحطة مثلت تهديدا واضحا وشيكا للقوات الأمريكية وقوات التحالف والسفن التجارية في المنطقة حسب قولها. وأشارت إلى أن تدمير المحطة جاء من أجل الحماية حرية الملاحة وجعل المياه الدولية أكثر أمانا وفق تعبيرها. وكان زعيم جماعة أنصار الله عبد الملك الحوثي قال أمس الخميس إن الرد على الغارات الإسرائيلية التي استهدفت منها الحديدية الغربي اليمن قادما حتما. قال مرصد الإزالي الأردني إنه تم رصد الزلزال بقوة 5.01 على مقياس ريختر في شمال سوريا. من جهتها قالت إدارة الكوارث والطوارئ التركية إن زلزالين بقوة
5.2 درجات وقع في مدينة حماة السورية بفارق 5 دقائق شعر بهما سكان ولاية هاتاي وغازي عنتاب الركيتين. وبقدر أقدم مركز أبحاث وعلوم الأرض الألماني GFZ أن الزلزال بقوة 4.8 درجات هز منطقة الحدود الأردنية السورية اليوم الجمعة. وأضاف المركز أن الزلزال كان على عمق 10 كيلومترات قتلى. وعدل المركز تقديره للزلزال من 5.0 درجات في وقت سابق. وقال المركز الوطني للزلزال في سوريا أن سكان مدينة سلمية في غرب البلاد شعور بالهزة الأرضية وذلك قرب المكان الذي ضربه زلزال بقوة 4.8 درجات في ساعة متأخرة من يوم الاثنين. وهذا ما أثار حالة من الدغر مع إصابة العشرات لكن بدون سقوط قتلى. أعلن جيش بيلاروسيا اليوم الجمعة حشد قواته على الحدود مع أوكرانيا على خليفة التوغل الأوكراني داخل روسيا التي أعلنت سيطرتها على بلد استراتيجية جديدة محذرة من اشتعال حرب عالمية. وقال وزير الدفاع البيلاروسي فيكتور خرانيين إن هناك احتمالا كبيرا لاستفاز مسلح من قبل أوكرانيا المجاورة حسب ما ذكرت وكالة أبناء بلتا البيلاروسية الرسمية اليوم. وأمر الخرانيين بتغريد القوات البيلاروسية على محور غوميل ومازير جنوب البلاد وتشتمل التعزيزات قوات العالميات الخاصة ووحدات صاروخية بيلاروسية ستغادر نقاط انتشارها الدائمة وتحرك إلى المناطق المكلفة بتعزيزها. وأخيرا أشكركم شكرا جزيلا.